أوسخ شخص على وجه الأرض مو هو اللي حكى عليكي، أوسخ شخص على وجه الأرض هو اللي وصل لك مين اللي حكى عليكي. تعرفوا شو هو الحب الحقيقي؟ مو حب هذا هلأ الفالنتاين وعلاك مصدي، لا، الحب الحقيقي إنه نحب بعضنا مثل أيام زمان لما كانت الرفيقة تحب رفيقتها، وكانت الأخت تحب أختها، وكانوا الأهل يحبوا بعضهم، وكانوا الأصدقاء يحبوا بعضهم، وكانوا يتمنوا الخير لبعضهم مثل ما بيتمنوه لنفسهم. هذا هو الحب الحقيقي، مو حب إنه بوردة حمراء. اللي بده يحبك بيحبك طول العمر، مو يجي يستنى هذا اليوم حتى يحبك فيه. يعني عن جد علاقة مصدي. يلي حابب يكون فقير، ركزوا معي شو لازم تعملوا. سقوا ونقوا، ضلوا سقوا ونقوا لبين ما هيك الله يفقركن. وإذا كان حابين تكونوا أغنياء، تحمدوا ربكن على أي شي عندكن إياه، وإن شكرتم لأزيدنكم.